هو اللي لاصقني كيدير فيديوهات عليا. ما ملاصقاش، ما كنسميهش وما حاسباش وما كنضيفوش وما كنديرش عليه فيديوهات. هو كيدير عليا 10 وكثر، باغي يطلع بيا المشاريع. ومادام غزينو عنده علاش كيطلع بيا انا؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي كل أخت وكل أخ، تحياتي لخوتنا المسلمين فيما كانوا. خوتي خواتاتي في الله، كنترجاكم وكنطلبكم هاودوا الخانة التعاليق، دوبلوا التعاليق خوتي خواتاتي، ديروا 2 3 دوبلوا التعاليق، عطيونا les likes، الله كاع درجتكم في الجنة. اليوم جايين جوج ديال المواضيع خوتي خواتاتي. غادي نبداو بالموضوع ديال سعاد المفرقع اللي خارج البارح تيتفرقع، ولكن غنقول لك الفرقع غير تكالما، المشاهدة طاحت لك صافي، الناس عرفاتك على حقيقتك وطلقت الخنز ديالك. خوتي اللايكات اللايكات، مرحبا بالناس اللي كتلتحق جديدة، مرحبا بالناس اللي بقات قديمة. خوتي علوا اللايكات، هودوا الخانة التعليق، الكومونتيغات، الله يقعد درجتكم في الجنة. ومرحبا حتى بالكومونتيغات السلبيين، راه تما كتزيدوا تعطوني القوة، حيت انا كنعطي غير كلمة الحق. المفرقع قالت لك هي ما مسوقالكش وما مخممالكش وما واخا دير 10 الفيديوهات في النهار ودير 20 فيديوهات ديال النهار ما تيهمهاش اصلا الفيديوهات ديالك، وما غاديش تخرج ترد عليك. قالت لك سير الغزينول ديالك، سير هي اللي غتطلع لك المشاهدة. اللي خارج البارح بالحكم normalement هي خصها ماشي غير تدعيك، خصها تديك فين تربى، لان راكم بيناتكم محكمة كتهددها نتايا بالمحكمه وكتهددها بالشكايه كيديه وكتهددها بسريويلي كان كيترامى عليها، وكتهددها كان كيعبز لها، وكتهدد كانت كتمارس الدعاره مع سريويلي، وكانت كتمشي دير معاه اللايفات في الدار، وكتقولي لها اللحم خناز وشاط، ما بقى يديها في حد، بقيتي غير تشتتي فيه. normalement بالحق ديالها والحق ما غاديش نفضحوا حنا القضية، ما تسناش من عندنا حنا المنتقدين، ولكن غادي تجيك واحد الضربة اللي ما كنتش كتسناها toute la vie ديالك، حياتك كاملة ما كنتش كتسنى واحد الضربة اللي غادي تجيك من عند سعاد. شتي داكشي كاين الكيديه ديرها غير انت، يا راه سعاد شتي داكشي اللي ناعسه عليه، راه واخا تخرج تضرب فيها، واخا تخرج تهرس فيها، واخا تخرج دير فيها اللي بغيت، راه ما غتسمع من عندها والو. هي راه غادي تضربك الضربة اللي ما غاديش تقعدك من شتي الربيع ما يبقاش ينوض من البلاصة ديالو. قالت لك شتي الشرف ديالها اللي كتهمها به، غادي كلشي هادشي غادي يكون راه موثق، وكلشي هادشي غادي يكون في المحكمة وغادي تخلص الثالث من الثلاث. واش هذاك وجهك ولا شنو هذاك اللي جالس كتعاير ماين ولادك؟ بغيت غير نعرف بالله عليك، كتقول انا ما كنخرجش ولادي للطريق، ما كنخرجش بناتي، ملي غيسمعوا امهم غير جاوبني يا المفرقع، ملي غيسمعوا البنات امهم كتمسح بها الكره الارضية، ماشي غير كتمسح بها الكره الارضية، ملي غيسمعوا امهم بالله كانت مع راجل خور وكتستعمل الدعاره وكان كيعبز لها وكان كيترمى عليها، كيفاش بغيتي هاد البنات غيبقاو يحترموك؟ يلا وانت كتهضر من الحزام تاع كيفاش بغيتي هاد البنات غادي يطلعوا كيحشموا منك وكيحترموك؟ c'est normal البنات غيطلعوا يديروا داكشي اللي بغاو، c'est normal غادي يطلعوا مشتتين وخازين الدعوة، لان باهم شوف منين جاي، شوف باهم اشنو كيخرج على فمو. لو كان هاد باهم الاحترام راه كتبارطاجيك على القناة ديالها، c'est normal غتفرج في الفيديو ديالك بنتك وبنتك الصغيرة وبنتك الكبيرة، منين غادي يسمعوا انت كتهضر فمهم غايجي واحد النهار غادي يرجع الماء المجاريه، واخا تعيا تحرشهم غتقول لها ني هاد العام ني العام جاي، زعما كتهددها، قالت لك بخر بيهم، قالت لك خليتهم لك بلقهم وبخر بهم، غيجي واحد النهار غادي يعرفوا بلا امهم كانت كتدافع بكلمه الحق، وغادي يرجعوا حتى للحضن ديال امهم، امهم اللي ولداتهم، هم اللي كبراتهم، غيجيو واحد النهار حتى هما غيتزوجوا غيديروا الولاد، غيعرفوا حق الام اشنو كانت كتسوى مع حق الاب. غير دير اللي عجب لك ودير اللي على في خيالك انت والغزينور ديالك. ما بقاتش كتخرج، ما بقاش عندك الوجهيات، هضرتي جوج كلمات تخبعتي تحشيتي في الغار، خفتي الحنوشه يقرصوك، خرج حنا موجدين لك اختي، حنا كنتهلاو فيك يا الممسوخه العيالات. خسرتي الرجل على مرته، خسرتي البنات، ولكن غير واحد الحاجة غنقولها لك، كنفرقع كتقتلك سعاد، كتموت بسعاد، كطحن بسعاد، ما جبرت وما كرهتش سعاد تقول لك رجع ليا، ما كرهتش تقول لك سعاد غير كلمة وحده، شتي اشارة دير ترجع كي الكلب عندها، لان ما انت ما ساخيش بسعاد، كتحمق على الطرب اللي كتمشي عليه وكتموت عليها وكتبين الحب ديالها عليها، لان هذيك اللي في الضربة ما عمرها العين اللي جالس عليها. ايوا خرجي تدافعي على بنتك راه مشات لمراكش، ايوا خرجي تدافعي على بنتك راه مشات مع حناها، ايوا خرجي تدافعي مع حناها، ايوا خرجي خرجي خرجي، شنو غادي دير؟ وعيا في خيالك ما تركبو، اشتي هي ما مسوقالكش السوق ديالك، هي راه دايرة المشاريع والقضية ديالك هي جاية في المحكمة، قالت لك استنى المحكمة، داكشي اللي غادي التصرفيقه اللي غتاكلها من المحكمة ما غياكلها حتى شي واحد، شتي واحد التملميقه غادي تجيلك. ما عمر في حياتك ما كلنا داك الشرف اللي مرمتو لها في الارض. هي راه بنت الاصل ماشي بنت الزنقة. الا كنت انت ديت واحد السلقوطه بنت الزنقة، هذيك راه اشرف من الشرفة منك. هي اللي مبهدل الرجال، عيات ما تخدم عليك، عيات ما تكونك، عيات ما تطلعك، ولكن صدقت الشماته نتاع الرجال. غتبقى ديما اصلك شماته، وما عمر حمارك غادي يطلع العقبة، وما عمرك غادي تربح، وما عمرك غادي توصل. وانا غنقولها لك ونعاود نقولها لك، خلي الغزينولو ديالك طلعك دابا، ولا منين تولد ركب لها الاخر شي بردعه وخليها تمشي تخدم عليك، تجيب لك منين، حيت انت ما عندكش الدرع ديال الخدمة، انت فنيان يا المشموت نتاع الرجال، يا الشماته، يا التالف. تحياتي للرجال الاحرار اللي كيربوا بنات الاحرار واللي كيطلقوا ولاد الاحرار. ما انت شنو كتطلقنا؟ كتطلقنا غير السلاقط عند اختهم، ما كتطلقنا حتى شي حاجة. normalement انت خاص تحيد من الكره الارضية، ما خصكش تبقى فيها بال définitif، غير كتلوثها، كتوسخها، ما كتخليش الهواء النقي، كتعطينا غير الهواء الموسخ، كتعطينا غير الكلمة الطايحه. كيفاش بغيتو حنا ولادنا غيتفرجوا فيكم؟ كيفاش حنا بغيتو انت كتهضر من الحزام لتحت وكتحرش المراة ديالك على الاخر، كتحرش على ناس وحده اخرين، يعني كتحرش بحال كدير التحرش الجنسي. كيفاش داير انت راجل بعدا؟ دخلنا عليك بالله، منين جاتك ريحه الرجولة؟ غا بلاق كلشي ولبس التكشيطه ولبس الفولاره. كنخايل واحد النهار لبست التكشيطه الفولاره كتغني كتشطح الله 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 الله، كنخايلك واحد النهار ديرها والله العظيم. حبسنا هاد الممسوخ هنايا خوتي خواتاتي. غادي ندوز لسميره. سميرة تبارك الله ما شاء الله حضرت الجدة ديالها في الحفلة ديال الطهارة ديال الختانه ديال ولدها خوتي خواتاتي في الله. ولكن كان وقع واحد سوء تفاهم مع العمات، كانوا سمعوا لها واحد الهضرة، انا جاية نشرح لكم. كانوا سمعوا لها واحد الهضرة خايبين، خرجوا سبوها، خرجوا عايروها، طيحوا بها. ولا كنتي شفتوا سميرة كانت كتكتب غير بالكتابة، يعني داكشي غير شفوي ماشي بالهضره ماشي بالنطيق. سميرة قالت لك كيفاش انا غادي ندير نعرض على العمات اللي جاو مع الجهة ديال راجلي وسمحوا فيا ودللوني تدللت. انا هنا ماشي شغلي، انا هنا ما كيهزني حتى واحد على المنتدى، انا حره في الانتقاد ديالي، كل واحد كيبقى عنده الحرية التعبير. ولكن حاجة وحده اللي كنقولها، نتوما يا العمات اللي جلستوا رديتو امها سحاره كاع، خليونا سميرة، رديتو امها سحاره ورديتو امها ما كتسواش ورديتو امها كتجري الليل مع النهار ورديتو امها. ولكن علاش بغيت نعرف، يا كانت في السبيطار العمات المحترمين، يا كانت المراة في السبيطار، ما ديروش على سميرة، ديروا على مرات خوكم. كانت في السبيطار كانت غتموت، علاش ما هزيتوش رسانكم ومشيتو صليت صلاة الرحم مع العائلة ديالكم؟ علاش ما قلتولهاش الله يشافي هذاك المراة؟ علاش هاد الحقد هذا كله؟ علاش هاد السم هذا كله على المشاهدة وعلى هاد اليوتيوب؟ هادشي كله خلاكم خسرتوا القلوب، حشومه وعيب هادشي اللي كيكون. الله اكبر، صلاة المغرب خوتي خواتاتي، هادشي حشومه وعيب، هادشي حشومه وعيب. وصلت بكم الدناءة حتى لهاد الدرجة هادي، وراه غير المريضة كاع نقولوا حنايا سميرة خايبة، ايوا امها ما مشيتوش عندها، ما رقبتوش عليها، وحتى نتوما كنتو كضربوا هاك وتضربوا هاك، مرة تجيو مع يونس ومرة تجيو مع سميرة ومرة تجيو مع هكا، ما تجيو لا مع يونس ولا مع جو في الوسط، جو في كلمة الحق باش تبقاو دائما عمات، وتما عمات مكرمين، ما تبقاوش عمات مبهدلين، ما تبهدلوش بريسانكم، ديروا عمات يكونوا تبارك الله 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 يكونوا واقفين الفوق، ما تطيحوش بالقيمة ديالكم. راكم ما خليتوش غير من الحزام رد لتحت لسميره. واليونس واش قلتوا له؟ يونس ما خليتو له امو سبيتوها له، ما خليتو له با سبيتوه له. شكون اللي خسر العلاقة؟ ما كنتوش تعقلوا، كنتو تطلعوا في اللايفات، كنتو تسبوا يونس، ومنين رجعتوا تدافعوا على يونس؟ انا وحق لا اله الا محمد رسول، ما كنلقاو شي فين نديروا، ما كنشوف شي ناس كيكونوا كيطيحوا بواحد يسبوا له امو ما يخلوا لها سقيطه ما يخلوا، وفي الاخير رجعوا كيدافعوا عليه، لا هو ملاك، لا بقي في صباغتك. انا نبقى في الصباغه ديالي، دافعت عليه بالمزيانه غنمشي معاه بالمزيانه، دافعت معاه بالعيانه غنبقى بالعيانه. انا ما عندي لا مشكل مع يونس ولا المشكل مع سميرة، جينا نوضحوا ونحطوا النقط فوق الحروف. علاش هاد السم؟ علاش هاد الحقد بيناتكم؟ علاش ما تصلوش صله الرحم؟ شوفوا رخفوا هادشي ديال اليوتيوب. الا عندكم شي مشكل مع سميرة وضحوه لوجه لوجه بلا ما تخرجوا هاد الفضايح ديال اليوتيوب. صافي الناس عيات، واش غير نتوما ما تقاداوش ما تسالاوش، غير سدوا واحد الباب تحلوا بيبان، وخافوا من الله، راكم واحد النساء كبارات ماشي صغارات، خلينا حنا اللي باقيين عاد طالعين في الثلاثينات. ايوا وانتم اختي اللي دخلتوا الستينات، المسخون والثوب الابيض راه توجد، راه لينا وليكم، حتى حنا ما عرفناش الاعمار ديالنا بيد الله. ولكن الانسان كيوصل، كيف انا كنوصل ل 50 نقدر ننهي بالخير، لا بنت خويا ولا راجلها، ولا الا ما قديتش ننهي بالخير نسد فمي، حيت ما عرفناش شنو باقي لنا للموت، وشنو غادي نديو معانا، غنديو معانا توب بيض. واش ما بقى لكم عاد ما تمشيو في اللايفات طيحوا الهضرة من الحزام لتحت، كاع العائلات كيتفرجوا فيكم، شمن شوها دايرين؟ خصكم تشوفوا، الله يرحم لكم الوالدين، عطيونا شي حاجة تكون زوينة، عطيونا شي انتقاد يكون بناء، ها حنا معاكم، عطيونا واحد الحب للعائلة، ها حنا معاكم. داك المساخ وداك السبان وداك المعيور حق ربي لا تعيفنا بهم، حنا كجاليه كرهنا. كرهنا تمسخنا، حق ربي لا تمسخنا قدام دول وحده اخرين. نقول كلمة الحق، تمسخنا وما بقاو وجهنا فين يدار. هذه رسالة للعمات، الله يرحمكم الوالدين، نتوما نساء كبارات، ما كما قال الانسان ما كبير الا الله سبحانه وتعالى. اتقوا الله في نفوسكم باش يتقى الله ربي سبحانه وتعالى فيكم. ما تخرجوش بناتكم ولا تخرجوا ولادكم من هذا العالم هذا. سب فيا قطع فيك، الحزام رد لتحت، ولينا كنتشوهوا. علاش اخوتي هادشي هذا؟ هي حره في كل حرية ديالها، ما حضراتكمش حيت جرحتوها، سبيتوها، عايرتوها. ولو كان مشيتو عندها ومشيتو في هاد المشي هادي، لا يونس ولا نتوما كلكم كان هاجمتو، وحتى الفرقع اللي جالس كتسب وتعاير مرتك، حتى انت لو كان هزيت راسك ومشيت عند نسيبتك صليت معها صله الرحم، راها مريضه في السبيطار، ولا قال لك يدك منك واخا تكون مجدامه، راه زعما نسيبتك يا حسرة. ولا كتشوفوا غير المادة وتشوفوا غير الفلوس وتشوفوا غير الدعاوى وتشوفوا غير الشكاوات. الانسان هنا كيبقى يبان الحبيب، كيبان فوقت الشدة ماشي في الرغف. نوضوا صلوا صله الرحم وخطيو هاد الدورات في النساء ديالكم تسبوهم، وخطي في هاد المعيور. وانا نقولها لك، يونس راه كيدير الفيديوهات ديالو الله يعاونو، راه كيدير روتينات مع الوالدة ديالو الله يعاونو ويزيد يبارك له. سميرة كذلك الله يعاونها ويزيد يبارك لها. انا ما كنحسد حتى شي واحد، كلهم عندي عزاز، ما غادي نسب حتى واحد، ولكن غنخرج الا لقيت شي حاجة خايبة غنخرج نعطي الاقتراحات ديالي وغادي نعطي داكشي اللي كنحس به. حشومه وعيب هادشي اللي درتو فيه، ما ديروش يا خوتنا المسلمين. حنا كنبقاو مسلمين وكتبقاو عائلة وحده، حنا شتي حنا برانيين، ولكن نتوما كتبقاو عائلة وحده، الدم شاركينا واحد. ما تخليوش الدم يجري فيه الكره، جريو في الدم الخير، ما تجريوش الكره. زرعوا ورده، زرعوا شجرة، حفروا بير باش تلقاو الخير من هنا لقدام وتلقاو شي حاجة اللي ترحم عليكم. ما هادشي ديال.